السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في اكزامان دو فان دو فورماسيون جويي 2017 ديال فيليير تكنيسيان سبيسياليزي غروز اوفر. هذا اللي تحط لهم في 2017. اللي بغى الامتحان غادي نخلي لكم الرابط ديال الصفحة ديالي باغ فيسبوك، غتلقاوه فيه ان شاء الله. المهم غادي هذا الامتحان هذا اللي كيتكون لينا عطاو فيه 4 ديال الوراق. الورقة الأولى عبارة عن زانفورماسيون، قال لك النقاط كل كيستيون ولي نوت ديالها والتعليمات اللي ما خاصهمش يديروا داخل القسم. المهم غادي نبداو الصفحه الثانيه، عاطينهم لي زانفورماسيون ديال البلانيفيكاسيون. الورقه الثالثه عاطينهم لي زانفورماسيون في ايتود دو بري. الورقه الرابعه اللي هي كتهمنا اللي فيها لي كيستيون طرافو دوموندي البلانيفيكاسيون، الاسئله ديالها والايتود دو بري الاسئله ديالها لورغانيزاسيون والاسئله ديالو. حنا غنديرو دابا لوتود دو بري. غنبداو على بركه الله نيشان. السؤال الاول اللي كيقول لك كالكولي لو بري يونيتير دو بيتون اي دو مورتي. هنا قال لك غادي نكالكوليو لو بري يونيتير ديال البيتون وديال المورتي. اذا غادي نديرو لو بري يونيتير ديال البيتون بوحدو ولو بري يونيتير ديال المورتي بوحدو. الا بغينا نديرو لو بري يونيتير ديال البيتون خاصنا نديرو لو سو ديتاي ديالو باش يعطينا البري يونيتير ديالو. غنديرو لو سو ديتاي ديال البيتون ولو سو ديتاي ديال المورتي. غديروا لواحد الجدول اللي غديروا فيه نديرو لو سو ديتاي ديال البيتون، غديروا فيه لو كومبوزون ولونيتي والكونتيتي والبيرت شحال غادي يضيع لينا ولو كو يونيتير الثمن ديالهم ولي فالور ديالهم. غادي نشوفوا مناش كيتكون هذا البيتون، مناش كيتكون. غتجيو للورقه الثالثه شنو غادي غتلقاو ها هو لو دوزاج دان متر كوب دو بيتون. مناش كيتكون هاد البيتون؟ كيتكون لينا من السيمون ومن الصابل ومن الكرافي ومن الماء لو. غتجيو تحطوهم هنايا في الماتيريو. كاين الماتيريو كاين الماتيريال وكاين المان دوفر. حنا عندنا غير لي ماتيريو، ما عندناش الماتيريال وما عندناش لي مان دوفر هنايا. اذا غنديرو غير لي ماتيريو. عندنا السيمون والصابل والكرافي ولو. نجيو للسيمون. شنو عندنا؟ شحال الكونتيتي ديالو؟ عندنا 300 في السيمون 350 كيلوغرام، ولكن هنا في البري يونيتير عاطين 950 درهم باغ طون. اذا خاصنا نديرو السيمون بالطون. الا بغينا نحولو من كيلوغرام للطون غنضربو في 10 أس ناقص 3، هي اللي غادي تعطينا هي 0.35. خاصكم تعرفوا بلا الا بغيتو تحولوا من الكيلوغرام للطون كتضربوا في 10 أس ناقص 3. اذا ديك 350 غتضربوها في 10 أس ناقص 3 غتعطيكم هي 0.35. غتحطوها هنايا والوحده ديالها هي الطون. غندوزو للبيرت. شحال غادي يضيع لينا من هاد السيمون؟ غتجيو لهنايا لهاد الجدول غتلقاو 3%. اللي غادي ديرو هنايا هي 1.03. كيفاش درت لهاد 1.03؟ ديما شدو البيرت قسموه على 100 زيدوا عليه واحد. بحال دابا عندنا البيرت هو 3%، 3 قسموها على 100 زيدوا عليها واحد تعطيكم هي 1.03. غتجيو هنايا ديروا 1.03. والبري يونيتير لو كو يونيتير ديالو بري يونيتير بشحال الثمن ديالو؟ الثمن 950 درهم باغ طون. غديروا هنايا 950. غندوزو دابا للصابل. الصابل باش عندنا هنايا الصابل في البري يونيتير عندنا بالدرهم باغ متر كوب، وهنايا الصابل عندنا ب 400 لتر. اذا خاصنا نحولو من اللتر للمتر كوب، حيت هنايا عندنا بالدرهم باغ متر كوب. اذا خاصو يكون الصابل بالمتر كوب. الا بغينا نحولو من اللتر للمتر كوب كنضربو في 10 أس ناقص 3. هانت واحد لتر كيساوي لنا 10 أس ناقص 3 متر كوب. اذا هاد القيمه 400 غضربوها في 10 أس ناقص 3 تعطيكم هي 0.40. باش نحولوها للمتر كوب غديرو هنايا 0.40. اليونيتي ديالها راه هي المتر كوب. شحال غيضيع علينا من هاد الصابل؟ غيضيع علينا 5. غتضيع علينا 5. غادي ديرو 5 غتقسموها على 100 زائد 1 تعطيكم هي 1.05. حيت عندنا البيرت هو 5. 5 قسموها ديما بقاو تقسموا على 100 وزيدوا عليه 1 هي 1.05. ما عليكم غير ديروها هنايا 1.05. ولو كو يونيتير ديالو الثمن ديالو ديال هاد الصابل 100 درهم باغ متر كوب. غتحطوه هنا 100 درهم. غندوزو دابا للكرافي. الكرافي عندنا 700 لتر. اذا خاصنا نحولوه للمتر كوب حيت هنايا عندنا 100 درهم باغ متر كوب. اذا الكرافي خاصو يكون بالمتر كوب. عندنا 700. الا بغينا من اللتر للمتر كوب كنضربوه في 10 أس ناقص 3. 700 غضربوها في 10 أس ناقص 3 غادي تعطيكم هي 0.70. ها هي 0.70. شحال غادي يضيع لينا من هاد الكرافي؟ غتجيو لهنايا
ها هو البير ديالو شحال غيضيع علينا 5%. اذا غديروا هي 1.05 كيما الصابل. غندوزو دابا لو 1.05. نشوفوا لو كو اونيتير ديالو. لو كو اونيتير شحال الثمن ديالو. هاد الصابل هاد الكرافي 100 درهم باغ متر كوب. غتجيو لهنايا ديروا 100 درهم باغ متر كوب. غندوزو دابا للماء لو. عندنا الماء عندنا 180 لتر، ولكن هنايا شنو مكتوب ليكم 5 دراهم باغ متر كوب. اذا خاصو يكون الماء بالمتر كوب ما يكونش باللتر. 180 غضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تحولوها للمتر كوب، غتعطيكم هي 0.18. ديروها هنايا 0.18. شحال غادي يضيع علينا من هاد الماء؟ غتجيو لهنايا ها هي كاتبين لكم البيرت 10% غيضيع علينا من الماء. اذا 10 غتقسموها ديما لكم عاوتاني 10 قسموها على 100 زيدوا عليها 1 تعطيكم هي 1.10. غتجيو لهنا ديروا 1.10. وشحال البخي اونيتي شحال البخي اونيتير ديالو الثمن ديالو؟ غتجيو لهنايا ها هي 5 دراهم باغ متر كوب. غديروا 5 دراهم باغ متر كوب. اذا ما عليكم غير ديروا الكونتيتي فوا بيرت فوا لو كو اونيتير غادي يعطيكم الفالور ديالكم، واللي خرج لكم غادي تجمعوا هادو كاملين غتعطيكم هي 458.965 في لو كو دو رياليزاسيون ديال البيطون ديالنا. اذا لو بري اونيتير ديال البيطون ديالنا هي 458.965 درهم. ندوزو دابا للسو ديتاي ديال المورتي. المورتي ديالنا منيش كتكون، خاصنا نشوفوا منيش كتكون هاد المورتي ديالنا. غادي نشوفوا عندك لو دوزاج ديال متر كوب دو مورتي منيش كيتكون من السيمون ومن الصابل ومن الماء لو. اذا غديروا السيمون الصابل لو غديروهم هنايا. ها هي السيمون والصابل ولو. غادي نشوفوا شحال عندنا في السيمون. عندنا 350 كيلوغرام، وحنا قلنا السيمون خاصها تكون بالطون. اذا 350 غضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تحولوها للطون. ديما اللتر الا بغيتو تحولوه لمتر كوب كضربوه في 10 أس ناقص 3، الا بغيتو تحولوا من كيلوغرام للطون غضربوه في 10 أس ناقص 3. اذا حنا عندنا الكيلوغرام وبغينا نحولوه للطون غنضربوه في 10 أس ناقص 3. 350 ضربوها في 10 أس ناقص 3 غتعطيكم هي 0.35. وشحال غادي يضيع علينا من هاد السيمون؟ ها هي غتضيع علينا 3%. اذا 3 الا قسمتوها على 100 زدتو عليها 1 غتعطيكم هي 1.03 كما درنا الاخرين. البير ديالها هي 1.03. ولو كو اونيتير شحال الثمن ديال هاد السيمون هادي؟ ها هي الثمن ديالها 950 درهم باغ طون. غديروا هنا هي 950 درهم صافي. وغندوزو دابا للصابل. الصابل ها هو الصابل عندنا 1100 لتر، وحنا خاصنا حنايا عندنا في الصابل بالمتر كوب. اذا خاصنا نحولو المتر كوب. من لتر لمتر كوب غنضربو في 10 أس ناقص 3. 1100 ضربناها في 10 أس ناقص 3 تعطينا هي 1.10. هي تكتبوها هنا 1.10. شحال غادي يضيع علينا من هذا الصابل؟ ها هي شحال يضيع لنا 5%. اذا اللي هي 1.05 وليتكم كيفاش. وندوزو دابا شحال الثمن ديال هذا الصابل هذا ب 100 درهم باغ متر كوب. اذا غديروا هنا 100 درهم باغ متر كوب. غندوزو للماء. الماء شحال عندنا 180 لتر، خاصنا نحولوها للمتر كوب حيت عندنا الماء بالمتر كوب. غنضربوها في 10 أس ناقص 3 تعطينا هي 0.18. غديروا هنايا 0.18. شحال غادي يضيع علينا من هاد الماء؟ غتجيو لهنايا غدي علينا 10% اللي هي 1.10. وريتكم الطريقه. وغادي نشوفوا دابا الثمن ديال هاد الماء هذا. الثمن ديالو اللي هو 5 دراهم باغ متر كوب. غديروا هنا 5 دراهم. ما عليكم غيديروا الكومبوزون فوا لونيتي لا الكونتيتي فوا البيرت فوا لو كو اونيتي غتعطيكم الفالور ديالكم. اللي خرج لكم غتجمعوه وغتعطيكم هي 458.965. لو كو دو رياليزاسيون ديال المورتي ديالنا عطانا 458.965. ما لاحظتوش بلا لو سو ديتاي ديال المورتي ولو سو ديتاي ديال البيطون كيتساواو؟